كان يعرضوا عليك يكون عندك ذكاء خارق تقبل؟ قبل ما تتسرع وتقول ايه كمل الفيديو للاخر. كان باش تقبل باش تتحمل عزلة اجتماعية وعاطفية، خاطر ماكش باش تنجم تكون علاقات بحكم انه الناس الكل باش تظهر لك بسيطة اكثر من اللازم وتافهة، خاطر مستواهم بعيد عليك برشا. الملل، كل شيء باش يولي متوقع وسطحي بالنسبة ليك، وباش تولي تشوف وتلاحظ العيوب في كل شيء، donc ما عادش باش تنجم تستمتع بالحاجات اللي الناس الاخرين يعملوا عليها جو. الجهل نعمة، هي مقولة معروفة لبرشا أسباب، منها أنه المعرفة المفرطة تولد القلق والتوتر، أكيد مش في كل شيء لكن على الأقل في الحاجات اللي متنجمش تبدل فيها حتى شيء. المشكلة للأسف أنه كل ما الوعي يزيد كل ما السعادة تنقص. تنجم تاخذ روحك كمثال، السعادة اللي كنت فيها في الطفولة ماشية وتنقص كل ما أنت تكبر ووعيك يزيد. توا قل لي، هل تقبل العرض هذا كان يتعرض عليك ولا لا؟